تفاصيل فيلم رأس السنة 2022 وإذا سيعرض على موقع سيما فور أب، حيث تدور أحداث الفيلم خلال ليلة رأس السنة لعام 2022 في البحر حمر، تجربة بين عالم ثريا داخل إحدى المنتجعات القريبة من مدينة الغردقة، حيث يتعرض أبطال العمل للعديد من المواقف والأزمات الصعبة عندما يجتمعون معا. تجربة يصور النجم إياد نصار مشاهده في فيلم رأس السنة بمنطقة الحزام الأخضر، وتضمن المشاهد حفلا ضخما في ليلة رأس السنة، حيث تجمع بينه وبين أحمد مالك وعادل الفاري وشيرين رضا للمخرج محمد صقر، تأليف محمد حاض، في المنصورية بالديكور الخاص بها ضمن أحداث الفيلم. وتجمع المشاهد بينها وبين الفنان إياد نصار وأحمد مالك، ويستمر التصوير لمدة يومين، حيث تدور أحداث الفيلم في يوم واحد عن حفلة تقام في ليلة رأس السنة، ويتعرض الأبطال للعديد من المواقف الصعبة خلال هذا اليوم. ويشارك في بطولة فيلم رأس السنة الفنان إياد نصار والفنانة شيرين رضا والفنان أحمد مالك وإنجال مقدم وهدى المفت وسلا عابد وآخرون من النجوم، تأليف محمد حاض وإخراج محمد أحمد صقر. ومن المقرر عرض الفيلم في إجازة منتصف العام المقبل. ومن ناحية أخرى يواصل إياد نصار تصوير مشاهده في فيلم الممر للمخرج شريف عرفة، ويشارك في بطولته الفنان أحمد رزق ومحمد فراج وأحمد فليوكس ومحمد الشيرنوا ومحمد جمعة وأمير صلاح الدين ومحمود حجازة ومحمد البياع وغيرهم. وهو قصة أمير طيعيم في أول أعماله السينمائية. المخرج محمد صقر، تاليف محمد حاض.